جئتكم من مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسكنه ومهاجره، من المدينة المنورة، من طيبة الطيبة. جئتكم زائرا ومشاركا في هذه الأنشطة الدينية والعلمية والدعوية والتربوية. أحمل إليكم أزكى مشاعر الأخوة والألفة والود والحب والوفاء والعهد. لطالما استحثني إليكم الحب والإيمان، وإن نأت الأوطان وتباعدت البلدان، جعلنا الله وإياكم من المتحابين فيه، الذين يظلهم في عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أيها الإخوة، يشرفني اليوم أن أحضر هذا الملتقى المبارك، والتي تقيمه جمعية أهل الحديث، وهي أعظم وأقدم وأكبر الجمعيات الإسلامية في شبه القارة الهندية، كما أنها من أهم المؤسسات الإسلامية الدعوية في العالم، والتي قامت على منهج أهل السنة والدعوة إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وفهمهما على ضوء فهم السلف الصالح، كما أنها من أهم مدارس الحديث الشريف والسنة النبوية وعلومها. فتحية خاصة لعلماء هذه الجمعية المباركة وطلبة العلم فيها، ولروادها وزوارها. أيها الأحبة، العالم الإسلامي اليوم بحاجة ماسة إلى جهودكم المباركة، وإلى الدعوة إلى العقيدة الصحيحة والمنهج السليم، منهج الحق والعدل، منهج أهل السنة والجماعة. العالم الإسلامي بحاجة ماسة إلى الإرشاد والتوعية الدينية، ومحاربة المناهج البدعية والشبهات الانحرافية، وأنتم أحرى الناس بهذه المسؤولية، وأولى الناس بهذه الأمانة الدينية والرسالة الدعوية. روى البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحمل هذا العلم من كل خلف عدول، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. وفي هذا الحديث إشارة من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ما تتعرض له السنة في هذا الزمان من حملات شرسة على أيدي الغلاة والمبطلين والجهال. إنها معاول ثلاث، كل واحد منها يمثل ربكم السنة. أيها الناس، نسخ الله به الأديان والملل، ودحض به حجج أهل الأهواء والنحل، وأقام به البرهان على البشرية، وختم به الشرائع السماوية. أرسل به أفضل الأنبياء والرسل محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأنزل عليه القرآن أفضل الكتب المنزلة من عند الله. جعله الله معدنا للأخلاق الحميدة والخصال الشريفة والفضائل النبيلة ومكارم الأخلاق الرفيعة والحياء والشيم والكرامة والقيم، وجعله منبع الوفاء والوعد
والأمانة والعهد والصدق والإخلاص والعدل والخير والإحسان والفضل. قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. معشر الإخوة، لقد اعتنى الإسلام بكرامة الإنسان، حيث بين شرف مقامه ورفعة مكانته. وفي هذا السياق بين أن الله خلقه بيديه ونفخ فيه من روحه، وأسجد له ملائكته الكرام، وشرع من أجله الشرائع والأحكام. قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال: يا إبليس ما منعك؟ أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال: فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله جل وعلا أن الله صوره في أحسن تقويم ورتبه في أحسن مثال وتصميم. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وقال سبحانه: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وفي مقامه ومكانته بين الله جل وعلا أنه سبحانه خصه وفضله فاستخلفه في الأرض. قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما
الأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله أنه خصه بالتكليف والخطاب من بين سائر المخلوقات، فبعث إليه الأنبياء والرسل وأنزل الكتب. قال تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين أن الله سخر له الكون بأمره وما في الأرض بأسره. قال جل وعلا: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين أن الله منحه العقل فحباه والعلم فهداه وكرمه وفضله على كثير ممن خلق. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فحري بمن كانت هذه قيمته ومكانته وهذا مقامه ووزنه أن تكون كرامته محل اعتناء واعتبار ومحل تقدير وإقبال. أيها الإخوة، لقد أكد الإسلام على أصالة الكرامة الإنسانية ورسخ في الإنسان إحساسه بكرامته وقوى تمسكه بها وصونه لها وذوده عنها، فهي جوهر إنسانيته ولب بشريته وأس ذاتيته. فرسخت الشريعة الإسلامية في الإنسان أنه أكرم الخلق أجمعين، وأنه يحمل الأمانة العظمى، وأنه مستخلف عن الله في الأرض ليعمرها وليقيم الموازين بالقسط وليعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. عباد الله، لقد ظهر اعتناء الإسلام بسعادة الإنسان وحفظ وصيانة كرامته ورعاية مصالحه وحماية حقوقه في مقاصده التشريعية الكبرى، وفي حفظ ورعاية الضروريات الخمس التي هي أسس الكرامة الإنسانية ومبادئ القيم البشرية. فجعل الله تعالى الأحكام الشرعية تدور عليها، وهي حفظ النفس وحفظ العقل وحفظ الدين وحفظ العرض وحفظ المال. فمبادئ الإسلام وتعاليمه وقيمه وأحكامه كلها قائمة على احترام الكرامة الإنسانية وصونها وحفظها.
وعلى تعميق الشعور الإنساني بهذه الكرامة، وعلى غاية سعادة الإنسان وصلاحه وجلب المنفعة له ودرء المفسدة عنه. وهذه المقاصد الشريفة هي منتهى التكريم للإنسان بكل الدلالات الأخلاقية، وبهذا يتفوق الإسلام على غيره من الشرائع والقوانين في حفظ كرامة الإنسان. أيها الحضور المبارك، إن اعتناء الإسلام بسعادة الإنسان وحفظ وصيانة كرامته ورعاية مصالحه يتجلى في صور كثيرة، ومنها حماية حقوقه، فقد حث وأكد على أداء الحقوق والواجبات، وشرع الأحكام الكثيرة في هذا الموضوع، ورتب على أدائها الثواب العظيم، كما رتب على تضييعها العقاب الأليم. قال تعالى: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وقال سبحانه: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. فالإسلام أهم باعث للكرامة الإنسانية وحافظ لها بما جاء به من مبادئ سامية تصون للإنسان حرمته وترعى مصالحه وتنزله مكانته وتكفل حقوقه. ولهذا فقد اهتم الإسلام بصيانة كرامة الإنسان ورعاية مصالحه وحفظ حقوقه قبل وجوده، ومنذ أن كان نطفة في صلب أبيه، فشرع النكاح وحرم السفاح، وحث على التحري في اختيار الزوجة الصالحة ذات الدين، وشرع الأحكام الكثيرة بين الزوجين. واهتم الإسلام بكرامة الإنسان منذ دخلت النطفة رحم الأم، فشرع الأحكام ورتب الحقوق والواجبات. ومنذ الولادة وفي عهد الطفولة حتى يشب المرء ويشيب، وحتى يموت ويدفن، وحتى بعد الدفن وهو رفات، فإن الإسلام يصون كرامة الإنسان ويحفظ حقوقه. فالكرامة الإنسانية تعد أصلاً من الأصول التي أرسل الله الرسل وأنزل الكتب للحفاظ عليها وإرساء دعائمها، وجعلها حقاً للأفراد والشعوب، ليست هبة أو منحة من أحد. وهي إحدى القيم الحضارية في الإسلام، وهي التي ترسخ في الإنسان عزة النفس واحترام وتقدير الآخرين، وبها يتحقق السلم والأمن والتعايش والازدهار في إطار النسيج الاجتماعي المتكامل. أيها الإخوة الحضور، إن من صور اعتناء الإسلام بحفظ وصيانة كرامة الإنسان أنه حرم الاعتداء الحسي والمعنوي عليها، بل ورتب عليه القصاص والجزاء والعقاب، عليه التطاول والاعتداء على حقوقهم وظلمهم وهمزهم ولمزهم وإيذائهم والسخرية بهم بأي وسيلة كانت، وشتمهم وسوء الظن بهم والتكبر عليهم وكل إيذاء حسي أو معنوي. فاحترام الكرامة الإنسانية وحمايتها من الواجبات الشرعية، وما تعانيه الكرامة الإنسانية من امتهان واحتقار في بعض المجتمعات إنما هو ناتج عن البعد عن تعاليم الدين الإسلامي
والجهل والتخلف، وهو من أهم أسباب الذل والفتن وعدم الاستقرار، نسأل الله السلامة والعافية. أيها الناس، إن المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين، انطلاقا من دينها ومكانتها في العالم الإسلامي، تبذل كل الجهود في سبيل تحقيق الأمن والسلام والاستقرار وحفظ كرامة الإنسان في شتى بقاع الأرض. فنسأل الله أن يبارك في الجهود وأن يسدد الخطى. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين وأمنهم في أوطانهم، واجمع شملهم ووحد كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم وجنبهم الخلاف والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم حاضرين، شركائي